كلمات تساعد على التغافل: اللهم اغفر لي ولهم واصلح بيننا. ده اختيار واختبار لنفسك ولصبرك، وربنا هيعوض صبركم خير. ولو انت غلطت يعني او هو غلط، التسامح ما بينكم هو الحل. الخلاصة انك تكون انسان واعي فاهم ان الاسرة ما بتتبنيش كده يعني سهل، لانك انت دخلت في موضوع يعني بناية بيت، وبناية البيت مش سهل انك تهدها بكلمة او انك تزعلها او هي تزعلك، لان البيت دوت فيه اولاد محتاجين رعايتكم. الخلاصة ان التغافل مش تجاهل، التغافل حب ورحمة ونبل. خلوا بينكم جسر من الهدوء بدل ما كل كلمة تبقى معركة. وده طبعا بان كل واحد ياخد قدر من الراحة. لو كان في البيت وحصل مشكلة، بدل ما يرد يطلع برا شوية، وهي برضك بدل ما ترد تدخل تعمل حاجة في البيت وتسكت وما تردش لحد ما الموضوع يهدى ما بينكم. بعدين تكلموا مع بعض انتوا الاتنين في الموضوع إذا كنتم زعلانين في حاجة. ده بالنسبة ده للزوج وللزوجة برضه، عشان خاطر ما يبقاش فيه تطور في العلاقة. كل وقت كده بناخد فترة هدوء مع نفسنا، وكل واحد بيفكر في هو عمل ايه، زعل التاني في ايه، وازاي هيصلح التاني بحكمة وتريث عشان أولادنا، عشان خاطر ما يبقاش الأسرة فيه بناء غير سليم، عشان أولادنا مش تنظر لنا بنظرة مش حلوة. المعركة الأسرة لا، هي مش معركة، هي حب بينك وبينها، بإنك انت بتكلمها بصفة دايمة، بإنك انت